السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم خوتي المشاهدين، كنرحب بكم في هذا الفيديو الجديد على القناة ديالنا، قناة إلكترو رشيد للأكواد المجانية. كيف العادة ديما ما تنساوكمش، في ال week-end غنحطوا لكم أكواد مجانية اللي تفرجوا فيها الدوريات الأوروبية العربية والإفريقية. المهم خوتي المشاهدين، باش ما نطولش عليكم، انا كيف العادة ديما كنجرب الكود عاد تنحطو في القناة ديالي. المهم كما كتشوفوا خوتي، دخلوا على ال extrême، هانتوما الكود شغال 100%. هما كيف ما كتشوفوا معايا خوتي المشاهدين، ثم الكود شغال. تنعتذروا لكم حيت ما كانش نبينوش الصورة نظرا للحقوق، راكم عارفين. ثم كيف ما كتشوفوا معايا الكود فيه جميع الجودات، ال SD وال HD وال full HD. ثم كتشوفوا معايا كل شيء امام الاعين ديالكم، كل شيء شغال وكل شيء طالق. واللي كنطلب من المشاهدين والمتتبعين ديالنا في هذه القناة انهم ما يركزوش على كود واحد، اكواد كاع اللي تنحطو كل فئة ودخل الكود باش ما يقواش الضغط على كود. الا قوى الضغط على كود حتى واحد ما يتفرج، يبقاو يطلعوا لكم القنوات كيف ما تيديروا بعض الناس سامحهم الله تعليقات سلبية، تيقول لك الكود ما شغاش، الكود ما شغاش. وما كيف ما كتشوفوا معايا كود شغال 100%، كل فئة وتمشي الكود باش تقسموا على les codes باش كلكم تتفرجوا. هذا هو اللي كاين. المهم خوتي المشاهدين، باش ما نطولش عليكم في هذا الفيديو، نتوما شفتوا الفيديو، شفتوا الكود شغال 100%. غادي نخرجوا وغادي نوريوكم الكود. المهم كندخلوا على extrême وتنضغطوا على الزر الاحمر، نتوما كتشوفوا معايا. اللي ما عندوش ال HTTP كيف هذا، المهم ما يديرهاش، اللي ما عندوش يديرها ولا عنده بلا ما يديرها. المهم كود احرف صغيرة FARST HD.IN. كنكونفيرميو الزرقاء. ثم كيف ما كتشوفوا معايا، اللي ما عندوش ال port يدخل هنايا يدير 2.8000، واللي عنده بحالي 4 يدير هنا في ال port 0.8000. ثم كتشوفوا معايا 0.8000. ال username 55 78 53. ثم تشوفوا معايا ها هو 55 78 53. المهم خوتي باش ما نطولش عليكم في الكود، غادي تدخلوا الرابط اللي تحت الوصف، ال lien اللي تحت الوصف، وغادي تلقاو الكود مفصل، ال port بوحدو وال username بوحدو وال password بوحدو، كل حاجة غتلقاوها مفصلة في الرابط اللي غتلقاوه تحت الوصف. والله ولي التوفيق والسلام عليكم. وكيف ما تنذكركم ديما، المهم الدعم ديالكم هو اللي مخلينا ديما. نحطوا الاكواد المجانية وديما نفرحوا الناس اللي ما كيستطيعوش يشتريو الاكواد باثمنه، راكم عارفين الاثمنه ديال الاكواد. المهم تفرجوا بالصحة والراحة مع راساتكم. السلام عليكم.